أهم الخصائص الجاية في آيفونات 12 ومشكلة موجودة في أجهزة سامسونج من حوالي 6 سنوات. وأيضا بالتأكيد حتكلم على التطبيق الجديد حق الجائحة، وما ننسى أنه كلنا يمكن نشتغل في البيت إلى نهاية عام 2021. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أخوكم فيصل السيف وحلقة جديدة من أخبار أول بأول في التقنية والعلوم. أبدأها أول شيء بتطبيق دوو. تطبيق دوو من نفس جوجل، هذا التطبيق اللي موجود على الجوالات ويمكن بعض الخصائص. اللي قاعدين يجربوه على الجوال ملاحظين أنه في ميزات كويسة، واللي قاعدين يجربوا نسخة المتصفح يلاحظوا أنه في أشياء مو موجودة. أولها مثلا الاتصالات الجماعية ممكنة من خلال التطبيق ولكن مو ممكنة من خلال المتصفح، وهذا الأمر اللي بيتغير قريبا مع تحديث قادم بيمكن نفس دوو ل 32 شخص، وأيضا يمكن وضع المكالمات الجماعية على المتصفحات. فبالتالي حتلاقوا أنه احنا نسوي بثوث أكثر، لأنه هالميزة كانت خلينا ما نقدر نسوي بث صح باستخدام تقنية جوجل ديو. وأيضا في نمط العائلة اللي بيجي واللي يمكن 2 من السواليف وإضافة الدودلينج اللي خربشات من الخربشات والرسوم. أيضا يمكن ميزة الماسكات والوجيه، بحيث أن العوائل يوم تكون مع بعض يقدروا من خلال التطبيق أيضا يمضوا وقت ممتع ويسوي شوية حركات تعدي الوقت ويكون فيها تسلية بنفس الوقت. إمكانية جديدة يمكن قادمة لساعات آبل، وهالإمكانية يمكن تعلن في مؤتمر WWDC القادم من شركة آبل نفسها. الحين لو تكلمنا على هالإمكانية هي استغلال ساعات آبل الآبل واتش في نقدر نقول نوبات الذعر. تعرفوا نوبات الذعر فجأة يجي نوبة هلع، نوبة ذعر للشخص، فبالتالي يمكن يسوي أشياء مو صحيحة مو عقلانية، أو نفس اللي جاله هذه النوبة يلتزم بالصمت والوقفة كذا ويعطل أشياء حوله. فهنا نقول إنه نوبات الذعر يمكن حتتمكن ساعات آبل من اكتشافها بشكل جدا قريب. تحديث قادم، هل حيحتاج هاردوير أو لا معتمد فقط على البرمجيات والسوفتوير؟ هذا الأمر اللي حنشوفه متوقع في مؤتمر WWDC. وأيضا مع هذا المؤتمر في منتجات متوقعينها ثانوية، ويمكن هالمنتجات أصلا تعلن بالقريب العاجل. فاثنين من هذه المنتجات، أولها سماعات نفس الإيربود ستوديو، نعم سماعات فوق الأذن زي البيتس ولكن من شركة آبل، وحتكون موجهة لمحبين السماعات فوق الأذن. في ناس تحب سماعات الإيربودز والناس تحب الإيربودز برو، ليش هذه مغلفة الحين عليها اسمي؟ المهم، وفي أيضا ناس لا ودهم سماعات فوق الأذن، وهذا اللي بيحصلوه مع الإيربودز ستوديو. برضو منتج ثاني متوقع يعلن عنه قريبا اللي هو الابل تي في 4K المحسن والمطور بمعالج ال A12X مع قدرة سعة تخزينية داخلية يا 64 يا 128 جيجا. هل احنا نحتاجه من ناحية السعة؟ نعم محبين ابل تي في نعم يحتاجوه، من نفسي ما اشوف هالحاجه. ولكن ايضا لما نتكلم على معالج جديد يمكن التنقلات بشكل اسرع ما بين نفس التطبيقات على الابل تي في، وايضا الرندره والريفرش ريت على هذه الاجهزه حتكون افضل، ويمكن تمكين اكثر للاركيد على نفس هالاجهزه بشكل افضل. نشوف الى تليفون الايفون 12، ونعم حيكون عندكم ترو موشن، خاصيه جديده تمكن ال 120 هرتز من ناحيه تردد الشاشه. تردد الشاشه العالي هذا يعني انه في سموذنس، في خفة أكثر من ناحية الحركة والإمكانيات. قدرة ال 5G جاية على 3 من الأجهزة الأربعة اللي ممكن تعلن، أو 2 من الأربعة، 3 ولا 2 ما أدري، المهم 3 من الأربعة ما أدري. المهم 3 من الأربعة يكون في أجهزة جايت لها قدرة ال 5G، وأيضا تقنية اللايدار اللي شفناها مع الآيبادات نعم قادمة ل 3 نسخ من نفس نسخ الآيفون 12، يمكن 12 12 ماكس و12 ماكس برو ما ندري، المهم يمكن. فأيضا هذه القدرات بتيجي لهالأجهزة مع خاصية قادمة جديدة، شحن العكسي اللاسلكي. هالشيء نعرفه موجود في جوالات الأندرويد لسنوات، أو يمكن نقول سنتين 3 تقريبا، 3 سنوات إعلان، 2 تبني في بعض الجوالات نوت 10 والS20. وأيضا نتكلم على قدرات أخرى موجودة مع الشحن العكسي اللاسلكي في جوالات ثانية في الأندرويد، ولكن هالشيء يمكن يجي مع الجيل القادم الآيفون 12 في بعض التوقع، ولكن 100% مضمون أنه على جوالات 2021 يكون في ميزة الشحن العكسي اللاسلكي، الشحن اللاسلكي العكسي. بغض النظر هل انتم تستعملوا خاصيه زي ذي، هل انتم تحتاجوا الشحن عكسي لاسلكي، شاركوا في نفس التصويت. ايضا الايفونات القادمه يمكن يكون في كميات محدوده اوليه حتطلع، على اساس البيع يكون التوفر جدا قليل. ولو نلاحظ كثير من الناس اللي شافوا مراجعه الايباد برو اللي سويتها وموجوده على القناه يقولوا انه في شح جدا كبير في توفر هذه الاجهزه. اكيد الجائحه العالميه اللي احنا موجودين فيها قاعده تاثر بشكل سلبي على توفر الاجهزه، على الكميات، على الصناعه، ويمكن بالتاكيد
بالتأكيد هالأمر بيأثر على الايفون 12 القادم. مؤتمر متوقع في شهر سبتمبر، إعلان رسمي للأجهزة هناك، وأيضا توفر الأجهزة في شهر أكتوبر بإذن واحد. سألتكم في الحلقة الماضية المؤتمرات أفضل لما نسافر لها، 78% منكم قالوا نعم أفضل، وأيضا 21% قالوا تحضرها من البيت أحسن لك. الله يعطيكم العافية، يجبروا بخاطركم يا شيخ، وابشروا بنسافر أول ما يمكننا هذا الأمر، لا نروح والجاي عشان نغطي هالمؤتمرات. إذا في قيمة إضافية وفائدة من الذهاب للمؤتمرات بالتأكيد من عيون. مشكلة موجودة في جوالات الجالكسي من عام 2014، يعني نتكلم على الاس 6 او الاس 5 والنوت 4، وموجودة هذه المشكلة تتيح نوع معين من الملفات انها تقرأ، مما قد يمكن الهاكرز من الوصول لهذه الأجهزة. تخيلوا ولا درينا عنها، زي المشكلة اللي قاعدة تطلع في الايفونات واللي مستمرة لسنوات وغيرها من الأجهزة. خلينا نقول هالمشكلة أيضا حيكون لها تحديث موجود، تحديث أمني لشهر مايو، الشهر اللي احنا موجودين فيه، حيبدأ ينزل على الجوالات، ويمكن أيضا يجي قبل التحديث الأمني حق جوجل. الحين التحديث الأمني القادم حيصلح 9 مشاكل موجودة في نفس جوجل والنظام، و19 مشكلة موجودة في سامسونج هالمرة، ونتكلم على هالمشاكل كلها، منها اللي قد تتيح الوصول لنفس أجهزة الجالكسي من عام 2014. يعني كم سنة وإحنا عايشين وإحنا ما إحنا عارفين عنها الثغرة. ضرنا شيء، صار مشاكل، سمعنا عن قضايا، سمعنا عن مشاكل. لا، إحنا المفروض نكون في أمان دائم ومأمن بإذن واحد أحد، ولكن عدم وجود هالأمان قد أحيانا يكون حاطنا في خطر، بس احنا ما احنا عارفين، فأمورنا على الاستخدام الشخصي. اللي ودي أقوله إنه مدام أنتم محافظين على جوالاتكم وقاعدين تستخدموها استخدام صحيح، ما في شيء يخوفكم مهما كان في مشاكل مع هالجهاز. سامسونج قاعدة تفكر أن تطلع خدمة الدفع الخاصة فيها، مو فقط بوجودها على الجوالات السامسونج حقتها خدمة سامسونج للدفع، نتكلم لا على بطاقات فعلية حتوجدها الشركة على أساس أنها تدخل القطاع المالي. في شركات كثيرة في العالم قاعدة تدخل القطاع المالي، بدتها أبل، عندنا STC في المملكة العربية السعودية، واضح دخلتهم القطاع المالي جدا قوية. STC Pay جابوا لنا وجابوا الخدمات حقته، وإذا ما تعرفوا عن STC Pay ترى في خدمات حتى تمكن التحويل والحوالات لما حولناها للفائزين و10 سنوات محتوى، فعليا اسم تحويل تمت. فهذه الخدمات المالية قاعدة تمكن سهولة وصول الأموال منك لأي شخص حول العالم، وأيضا تمكن وجود حلول إلكترونية. يعني تدخل على التطبيق، تشتري بطاقة ايتونز وتلاقي البطاقة صارت عندك وتتمم، وانت ما قابلت أحد ولا شفت أحد ولا رحت محل ولا سويت شيء. بالنسبة لنا في المملكة العربية السعودية ألفنا هذا الأمر، ولكن كثير من الدول العربية لسه ما ألفت هذا الأمر. هنا بسأل سؤال، هل أنت مع اللي قاعدين يستخدموا هالتقنية وعارفين أنها موجودة في بلدك، ولا متشوق لوجود هذه التقنية وهالإمكانيات في بلدك، اللي هو التعاملات الإلكترونية المالية السريعة؟ منظمة الصحة العالمية بتنزل لها تطبيق، هذا التطبيق يمكن الناس من متابعة أمر الجائحة العالمي اللي قاعد يصير، وأيضا متابعة الناس المصابين عن طريق التطبيق نفسهم. نفس الفكرة والمبدأ اللي كانوا يتكلموا عليها نفس شركة اندرويد أو بلا صح جوجل وشركة ابل، تكلموا على هالتطبيق اللي قاعدين يطوروه وسخروا البلوتوث فيه لتتبع الناس. فهنا في تطبيق من منظمة الصحة العالمية حيمكن هذا الأمر. ليش منظمة الصحة العالمية أخذت على عاتقها هذه المهمة؟ لأنه في دول حول العالم ما حتتمكن من تصنيع تطبيق أو إيجاد تطبيق، فبالتالي لو هم بادروا سووا تطبيق وتم تبنيه من بعض الدول، هالدول نفسها تساعد نفسها بشكل جدا كبير على تعدي مرحلة الجائحة وتتبع الحالات بشكل دقيق وحصرها، وبالتالي عدم انتشار المرض بإذن واحد أحد. مشاريع كثير في العالم قاعدة تلتغي، غير المؤتمرات اللي قاعدة تصير افتراضية وتكلمت عنها في الحلقة الماضية. المشاريع آخرها اللي قاعد يلتغي، نتكلم على مشروع السايد ووك حق جوجل، المدينة الذكية المستقبلية اللي المفروض تكون موجودة في تورونتو. للأسف هذا المشروع يمكن مو بس توقف، يمكن يتلغي بالكامل، كله بسبة الجائحة العالمية اللي قاعدة تصير. الله يا رب العالمين يعدي هالفترة على خير. أيضا الضغوطات العالمية على شركات الشحن، مو فقط في المملكة، عالميا، وعندي خبر من أكثر من مشغل عالمي موجود إنه قاعدين يواجهوا ضغوطات جدا كبيرة، قد تعني تأخر الشحنات اللي كانت تأخذ 3 أيام لإيصالها على سبيل المثال من أمريكا للمنطقة الشرقية، إلى حوالي 20 يوم لإيصال شحنة من أمريكا للمنطقة الشرقية، بسبب كثافة المواصلات وقلة اليد العاملة اللي قاعدة تخوض هذه التجربة بسبب مخاوفهم من الجائحة. وبالتالي هنا أقدر أقول خبر اللي موجود في أوهايو، أحد المسؤولين في أوهايو
طلب من نفس المسؤولين التوظيف اللي موجودين في الشركات انهم يبلغوا عن اي موظف ما داوم بشكل رسمي، فبالتالي يعرفوا انه هالموظف تهرب من الدوام بسبب الجائحة. هنا تدخل احد الهاكرز اللي مرة رايقين. هذا الهاكر خرب الموقع، دمر طريقة التبليغ، بالتالي حط هذول الناس مع مخاوفهم من الجائحة انه امر طبيعي ومن حقهم، فليش يتم التبليغ عنهم؟ اذا في طريقة للواحد ما يقدر يحضر دوامه ويخلص اموره طيبة، بس اذا غصبا عني بحضر وانا خايف، لا يا شيخ، شيل عني هذا الراتب وشيل عني هذه الامور. وهذا الامر اللي ايضا صار في الولايات المتحدة الامريكية واحنا شفناه من منظور اعلامي. ففي الولايات المتحدة الامريكية عرضوا مسألة الاعانات، فهنا تقدم الكثير من الناس على طلب الاعانة المالية، وتعدى 22 مليون عاطل عن العمل لتقدموا للإعانة. الشيء اللي ما تكلموا عليه الإعلام إنه الإعانة تقريبا $1500 في الشهر في بعض الولايات، مما هي أفضل من الأجر الأدنى اللي قد يحصل عليه نفس العامل في هذه المدن اللي فيها الأجر الأدنى. فليش أروح أداوم وأشتغل وأنا الدولة تعطيني نفس المبلغ وأنا قاعد في بيتي؟ فهذه أحد وتيرات وأسباب ارتفاع الإعانات في الولايات المتحدة الأمريكية. لو الناس اللي تذكروا الشيء اللي صار عندنا في وقت حافز في المملكة العربية السعودية قبل كم سنة، كثير من الأسر استفادت، ولكن أيضا في أفراد فضلوا الجلوس في البيت عن الشغل، وقالوا يجيني هالشوي الثابتة 3000 كانت ريال وقتها ثابتة، ولا أني أروح أشتغل 3500 ريال، لا 3000 أبرك ولا أروح الدوام. نفس الأمر صاير حاليا في الولايات المتحدة الأمريكية. واروح للخبر الأخير ونتكلم على دواماتنا في البيوت. نعم، يمكن تستمر إلى عام 2021. ليش أقول هالكلام؟ لأنه جوجل نفسها أعلنت كواحدة من أكبر شركات التقنية في العالم أنه أكثر موظفينها قد لا يرجعوا للدوام إلى نهاية عام 2021، وهالأمر بنوا على البيانات الكثيرة اللي عندهم. فبالتالي من باب أولى كثير من العالم يمكن ما يرجع للدوامات إلى عام 2021، يا نصه يا نهايته. أيضا في بعض المراكز اللي عندنا في المملكة العربية السعودية وبعض الشركات اللي مو متفائلة. عن نفسي أرى التفاؤل شيء جدا حسن وجميل، خلونا نتفائل يا جماعة، وعارفين أن رب العالمين سبحانه وتعالى واللي جاب هالجائحة وكتب هذه الجائحة للدنيا إلا ما قاعد يمتحننا، وإن شاء الله نعديها بشكل جدا جميل، ترجع الأمور أحلى من أول. ملاحظين أنه قاعدين نكتشف طرق جديدة للأعمال، طرق جديدة نتوكل على رب العالمين، نستشعر النعم اللي موجودة عندنا، نستغفر رب العالمين، وبالتالي أيضا نحاول نكون أحسن بحياتنا. والله يا رب العالمين يعدينا من هالفترة على خير، وإن شاء الله نكون بإذن واحد أحد أفضل. أتمنى لكم إن شاء الله ليلة جدا سعيدة، تقبل الله منا ومنكم الطاعات والعبادات وكل شيء. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. أشوفكم على خير بإذن واحد أحد، في أمان الكريم. ولا يفوتكم تشوفوا فيديو P40، أحد آخر الأجهزة اللي طلعت فيها هواوي، P40 الأخ أصغر من P40 Pro، فما أدري ليش ما صار عليه زخم إعلاني كبير، فهذا هو، راح أشوفه.